صلى على النبي. الميكانيكال فنتليتور مودز، هناخد كذا مود من الميكانيكال فنتليتور، وكل مود هنحاول نبروزه بكلمة عشان تسهل علينا ان احنا ما ننساهوش. اول مود معانا اللي هو السي ام في، اختصار لكنترول مانداتوري فنتليشن. من الاسم مانداتوري يعني اجباري، الجهاز هنا هو اللي هيعمل كل حاجة، وعملية الفنتليشن بتكون توتالي باي ميكانيكال فنتليتور. البيشنت مش بيعمل اي انتر اكشن خالص معانا، عشان كده العيان لازم يكون على سيديشن عشان ما يطلعش منه اي ريسبونس. ما ينفعش احط العيان وهو واعي على مود السي ام في، ما ينفعش اخلي العيان على المود ده لفترة طويلة. ليه؟ عشان ما يحصلش حاجة اسمها adverse hemodynamic effect، لان العيان بيكون unconscious وكل وظائف الجسم بتقل. عشان كده ما ينفعش اخلي العيان عليه لفترة طويلة. برضو العيان ممكن يتعود على المود ده. لو ضربنا مثال ان انت كل يوم الاكل بيجيلك لحد السرير، هل انت بعد كده هتكون عايز تقوم تجيب الاكل لنفسك؟ لا. فبرضه من عيوبه ان هو البيشنت بيتعود على المود ده. تاني مود معانا ال ACV، اختصار ل Assist Control Ventilation. هنبروز هنا كلمة Assist و Control. هنا في مساعدة من البيشنت. البيشنت بيساعدني ان هو بيعمل initiate للبريس، حاجة اسمها patient triggered breath، اللي هو اللي بدأ التنفس معانا. just ان هو بيعمل open للاير واي، والجهاز بيكمل لان المريض عنده weak respiratory muscle. الميزة إن البيشنت هو اللي بيتحكم في الريسبيراتوري ريت، لأن هو اللي بيبتدي النفس. العيب إن الجهاز كل ما العيان يبتدي النفس الفنت هو اللي بيكمل، فمش بتعرف تحدد هل النفس ده مناسب لحالة المريض أو أزيد أو أقل. هو كل وظيفته إن كل ما العيان يبتدي نفس هو هيكمل. فممكن يحصل حاجة اسمها هايبر فنتيليشن اند ريسبيراتوري الكالوزيس، نتيجة إن العيان دخله نفس أكتر من اللي المفروض ياخده. عشان كده هنبروز النظام ده باسيست وكنترول. اسيست ان البيشنت هو اللي بدأ النفس، عمل انيشيت للبريس، وكنترول الجهاز هو اللي اتحكم بعد كده. المود التالت معانا الاي ام في، اختصار الانترميتنت مانداتوري فنتيليشن. هنبروز هنا معانا انترميتنت ومانداتوري. المود ده احنا ما عدناش بنستخدمه عشان بنستخدم حاجة احسن منه شوية متطورة اسمها الاس اي ام في، لسه هنقوله. المهم الاي ام في اللي بيحصل في المود ده من اسمه intermittent، متقطع، يعني يقدر ما بين الأنفاس اللي الجهاز بيديها للمريض المريض ياخد نفسه بشكل مانداتوري. طب ليه في مانداتوري وأصلا المريض بياخد نفسه مانداتوري؟ لأن أنا حاطط سيستم ثابت بيدي عدد أنفاس معينة الجهاز بيديهم بشكل إجباري. يعني أنا مظبطه كل مدة معينة يدي عدد أنفاس معين، وبين كل الحاجات دي هسمح للمريض ياخد نفسه. عيوب ال IMV: مفيش سينكرونايزيشن بينه وبين المريض. ممكن مثلا الفنت يدي نفس والعيان بيعمل زفير فمفيش مزامنة فهيعمل مشكلة، فطوروه لل SIMV. ال SIMV اختصار ل Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation. هنبروز هنا كلمة Synchronized، مزامنة. في عملية Synchronization يعني عملية مزامنة بين النفس اللي بيديه جهاز التنفس والنفس بتاع المريض. المود ده مشهور لأن لو المريض قادر ياخد نفسه هيسيبه ياخد نفسه، لكن لو العيان وقف النفس الجهاز هيتدخل بشكل كامل. طب لو العيان أخد النفس ومقدرش يكمله للآخر الجهاز هيكمله. ممكن أستخدم المود ده في الويننج للبيشنت، الفطام من على جهاز الفنت، لأن أنا مش هسيب المريض على جهاز الفنت على طول. البي اس في اختصار ل Pressure Support Ventilation. هنبروز هنا كلمة سبورت. طالما في سبورت يبقى المريض بيساعد معانا. هنا المريض بياخد نفسه بشكل كامل، اسمها spontaneous breath، والجهاز بس بيعمل سبورت للبريشر. هنا خلاص بقى المريض بتاعنا حالته اتحسنت واحنا مستعدين نفصله من على جهاز الفنت، واقدر اسيبه انه يعتمد على نفسه اعتماد كلي. هنا بس محتاج قبل ما افصله اساعده مساعدة بسيطة، بختبر عشان اشوف هل هيقدر يكمل الاخر ولا لا، فبسند معاه في عملية البريشر. المريض بياخد نفسه بالكامل وهو اللي بيتحكم في التايدال فوليوم والريسبيراتوري ريت. طب انا سايبه ليه؟ عشان اعمل حاجه اسمها بريشر سبورت. بريشر سبورت عشان اريح عضلات المريض عشان ما يحصلش فاتيج، لان المريض في الاول عضلاته كانت مريحه مش شغاله، فهو محتاج زي زقه كده مننا عشان العضلات ترجع تشتغل زي الاول. المود الاخير معانا البي سي في، بريشر كنترول فنتيليشن. طالما في كنترول يبقى هو اللي بيتحكم في المريض، الفنت هو اللي بيتحكم في المريض.
الفنت هنا هو اللي بيتحكم في النفس تحكم كامل، والمريض يا اما في كوما او على سيديشن. في المود ده من اسمه بريشر، انت بتحدد البريشر والفنت بيدي النفس. في المود ده انت بتتحكم في الانسبيراتوري تايم، بالتالي بيكون وقت الشهيق اكبر من وقت الزفير، الانسبيريشن اكبر من الاكسبيريشن. فلو جيت تبص في الرسمه دي كده هتلاقي الكيرف بتاع الانسبيريشن اكبر من الاكسبيريشن، انسبيريشن اكبر من الاكسبيريشن، وهكذا. فبالتالي ده بيحسن معاه الاكسجينيشن وبيخلي المريض يحس بالراحه. اهم ميزه في المود ده ان هو بيتحكم في الالفيولار بريشر، فبيقلل حدوث اللنج انجري. عيوبه ممكن يحصل decreased alveolar volume لو في حاجة سدت مجرى التنفس زي السكريشن أو السوائل، أو نقص مثلا في مرونة الرئة.